عندنا هنا هاي الكلمة، راح اشوف منو البطل اللي راح يتهجاها الكلمة، وبعدين يقول لي شنو النقص بهاي الكلمة ووين الحرف مالتها موجود. هاي الاسئلة الموجودة بيها بهاي اللعبة. فخلينا نشوف هسه، خلينا نشوف يا بطل. يلا عمار، عمار تهجى لنا اياها الكلمة. تهجاها زين. عافية، علي صوتك هسه، تهجاها بصوت عالي. زين، شنو الناقص بيها هاي الكلمة؟ الأخ. زين، شنو اللي لازم نحط عليه؟ حط لنا اياها، شوفها. هسه صحيحة؟ خليني اسوي لك اياها بغير لون حتى لان هو بلون احمر. يلا دقيقة، يلا سوي لنا اياها. يلا سوي لنا اياها. احسنت يا بطل، احسنت، صفقوا له. زين، هسه من يقول لي، ارجع عمور شكرا لك، من يقول لي وين الحرف مالتها موجود وكم مرة متكرر بهاي اللعبة؟ يا بطل يقول لي. تعال ياسين، وين حرف الاخ مالتها؟ اي هذا غيره، هذا مؤشر غيره، اختار لي غيره اخ. عافية، اشر لي عليه، سوي لي دائرة عليه. هذا يا اخ. احسنت، ممتاز، صفقوا له، صفقوا له. بعد من يقول لي؟ يلا ادم، يلا يا ادم. وانا اكو بعد اخ. يلا اشر عليها. هاي يا اخ. اخر يوم منفصل. احسنت يا بطل، صفقوا له. بعد من يقول لي وانا اكو اخ؟ تعال يا زين عمر، يا زين عمر تعال قولي وانا اكو اخ بعد. هاي يا اخ. اوليه، احسن، صفقوا له. بعد من يقول لي وانا اكو اخ؟ تعال موسى، يلا يا موسى، وين اكو بعد اخ؟ هاي يا اخ. احسنت يا بطل، صفقوا له. بعد من يطلع لي اخ موجودة؟ يلا علوشه، يلا شوفينا اكو اخ بعد. احسنت يا اخ. ورده، احسنتي، صفقوا لها. بعد يا بطل، يلا اواب في القلم. بعد وين اكو اخ؟ احسنت يا بطل. ها يا اخ. احسنت يا بطل، ممتاز، صفقوا له. بعد اكو بعد يا بطل يقول لي. يلا حازم، يلا حازم، يلا وين الاخ موجودة؟ هاي احنا محوطيها، اريد غيرها. احسنت، هاي يا اخ. ممتاز، صفقوا له. بعد اكو اخ، بعد اكو وحده. يلا يا بطل يقول لي، يا بطل يقول لي. يلا يا زين محمد، يلا يا زون، وين هالاخ؟ ممتاز، احسنت، صفقوا له. اذا شنو حرفنا هو؟ حرفنا شنو؟ اخ الخبازه، اخ الخباز. وين نقطة هالاخ؟ زين، منو خواتها؟ الحزنانه الجوعانه وين نقطتها؟ جو. زين وين هالجء؟ طلع لي اياها بس لا تاشر عليها، اعطيني الخطة. وين هالجء؟ شوفني الجء. اكو جء؟ احسنت، ممتاز، صفقوا له، صفقوا له.